يعني لا اخدت اخلاق الاسلام ولا اخدت مروءة قريش ولا اخدت رجولة العرب، انت فعلا انت خرا في خرا، انت خرا في خرا. وعلى فكرة بقى موسم الرياض ده طلعت فكرته قديمة جدا جدا ومعمولة من زمان، من قبل ظهور الاسلام. ايه ده؟ مين الجاموسه اللي واقفه مدينا ظهرها وعماله تعدل هدومها دي؟ يا نهار فضايح، تركش. حد يا ابني يقف في الفسحه كده قدام الناس ويقعد يعدل هدومه؟ ده فعلا خد لقب شوال عن جداره. شويه شويه هيشد اللباس ويرفع ايده عشان يشم تحت باطه. يا وسخ. وانت بقى يا قطه دورك انك تروح تستقبل الضيوف. انت كان نفسك تشتغل مضيف الطيران ولا ايه؟ بس تلاقي كل شركات الطيران رفضته، قالت له اوفر ويت، احنا نخاف على المحرك بسببك. دلوقتي بقى بيحقق احلامه وكله بفلوسه. بفلوس يا كنيب. يا عم ما تسيب الزرار اللي انت شبطان فيه، يعني قول للراجل مزنوق هروح الحمام اطرطش وهناك اقف قدام المرايه خلص كل قرفك بقى. بالمره كمان ابقى ضيق الكرسي لان كرشك بدا يهرهد خالص يتركرك. والله انا مش مأمن له هو ماشي، انا حاسه عادي كده ممكن يمد ايده ويهرش في الانبوله. يا عم انت بتبص وراك ليه؟ ما تتنيل تبص قدام. انت لو خبطت بحجمك ده هتعمل حادثه تريلا تدمرنا كلنا. تاني بتعدل هدوم؟ هو انت مامي هي اللي كانت جايبه لك هدوم العيد وطلعت كبيره عليك فمش عارف تظبطها كل شويه؟ والله صدق المثل اللي قال ده الفلوس هتنضفك وهنسيبك بخراك مش هنشطفك. يا وسخ. دي مين دي؟ دي جورجينا. هي فضحتنا على الانستجرام، شافتك وانت بتغير لباسك زمانها بتقول افتر اول ذيس بروباجندا يطلع صاحبها هذا الباندا. انت مش خلاص غيرت كلوتك واقف مسنتح ليه كده وبتبتسم قدام جورجينا وهي جنبها الراجل بتاعها؟ شكله عايز يشقطها، فاكرها امال ماهر بقى بقرشين هيجيبها. بس طبعا تلاقيها هتقول له كده اي دونت وانت ترومبا ولسه واكله كرومبا، شكرا مش عايزه. هتفتكروا وجبه عجله تاكلها. شوف بقى التفاهه والزن، يعني ده برضو كل الكراسي وراح راشق قاعد جنبه اخوك الصغير الزنان اللي راشق معاك في كل حاجه. خدوني معاكم. بس هو كريستيانو حاطط ايده على مناخيره ليه؟ جرى ايه يا تركي؟ انت واكل النهارده كروم بنكهه المالتيزرز؟ كريستيانو طلع قدام بقى مش قادر يستحمل الريحه الولد. ده انت كده مش واكل كرومب، ده انت واكل خرا. شوف تاكل ايه؟ طب والله العظيم بص اول ما بص له حاطط ايده على مناخيره مش قادر. ده رسميا هيبقى اسمها تركي الشيخه. بص بقى جورجينا دورت وشها ازاي اول ما هو بص، يعني هي كانت بتتكلم اول ما هو جه راح دورت وشها الناحيه التانيه. طبعا ما هي عارفه بقى حركات تبعين الميكروباصات اللي هو يعمل نفسه انه بيبص كده ورا للزباين وهو عشان عايز يبص على الطب بتاعها هيحان يا نجل. بص بقى بتبص له بقرف ازاي. والله بصه قذره جدا بتقول يا ربي في كل كره اسيا ما يجيش قعدتي غير جنب ابو فاسيا. شوف بقى بصه جورجينا الاستحقار ليك دي ما تجيش 1 على 10 من بصتنا ليك. ده يا ساتر يا رب، واحد دايخ ده ولا ايه؟ يا ساتر ربنا يكرمه وياخده. لا هو مش شارب ولا حاجه ما تظلمهمش، ده بس من كميه الفخاد اللي هناك جاله اوفر دوز سرطانه. وقعوا في بعض بقى وبيتخانقوا. ما هو المثل بيقول لك كده اوله مدعكه اخرته بعككه، لاولها نجاسه اخرتها تقطيع لباسه. معقوله كل الخناقه الطويله العريضه دي عشان مش عارفين تتفقوا مين اللي ياكل مطازيز الاول؟ فكل واحد ياخد مطسته لوحده وياكلها لوحده. على راي المثل صباح الخير يا طسطوزي، انت في طسطستك وانا في طسطوزي. في موسم الرياض هزها واخواتك تحت الانقاض. يا ما شاء الله والله، وجيل طيور الجنه كبروا وبقوا طيوز الجنه. هنا بقى بتقول لها انت فسيتي؟ لا والنعمه منى، دي ريحه بط عبد الله اللي كان حاضن لابده على الهدوم من ساعتها. حسب عشان وانت بتهزي كده الكور تنزل تجري وتيجي على حجري، وانا يا اختي ركبي مش خالصه. يا ركبي. ايه ده؟ مين المرحومه ام كفن ابيض اللي طالعه ترقص دي؟ عفريت. معقوله يا شوال الشيخه تكون ما بتجيش المهرجان غير بروح امك؟ يا الوليه قالت لك اما اقوم بقى عشان طول عمري والسعوديه محترمين نفسهم، اول ما موت يروحوا يترجسوا اهز وكده كده ما حدش بياخد ذنوب بعد ما يموت. فراحت قامت من تربتها وخدت في ايديها تربه 2 بس تربه حشيش عشان تعلي وهاتك هزازه. هي بقى لما بتشاور بايديها كده دي مش بترقص، دي بتشاور الارواح زمايلها، بس دول حاجزين فيو اونلي مش هيرقصوا، فمحدش يركز مع ايديها. ما تركزش عشان ما تهيسش معايا.
طبعا النساوين اللي لابسين اسود دول مش لابسين اسود حشمه، ده حداد على روح المرحومه. بس مفيش مانع وانتي في الحداد هزي شويه يا وداد. الاربع شباب دول ولاد المرحومه، كانوا عايزين يبسطوها في تربتها، فراحوا صحوها قالوا لها قوم سيبك يا اختي من الحساب، تعالي معانا في الاحياء. قالت لهم معقوله يا ولاد هروح كده بكفني دي زي هروح كده بعبلي؟ قالوا لها مش مشكله غطي وشك، عشان كده هي بترقص وهي مغطيه وشها بس مصدره عشها. ايه يا جماعه هي الحفله دي كلها مراحيم ولا ايه؟ مين اللي جاب تيتا حليم الله يكحمها مطرح ما راح؟ كل الارواح دي ده مش موسم الرياض، ده زار الرياض. يا اختي انت فيكي حيل تصفري، الاولى انك تروحي تصفري عدادك وتصنفري وشك، يمكن ترجعي شباب ونصدق. دي مش بتسقف، في ماسكه رغيفين عيش بلدي عماله تفقعهم في بعض قبل ما تغمسهم في الجيلاطي. وتاني انا هنا مش بتكلم على الشعب السعودي، انا بتكلم عن واحد زي تركي آل الشيخ. ازاي اقف قدام المرايه وانا عارف اني مختوم على قفايا؟ دي رساله بقى لكل الاعلاميين اللي بيبيعوا نفسهم، ازاي بتحترم نفسك قدام المرايه حتى لو واخد فلوس كتير، بتقول انا راجل وانا محترم وانت عارف ان انت مختوم على قفاك. دي صورة من لندن بيدعموا القضية اللي المفروض انها ما تخصهمش، دي صورة من الرياض بيدعكوا القضية اللي المفروض انها تخصهم وتخص اخواتهم. ايش فيك واقول يا منعدم العقول؟ ايه الوساخة دي؟ ده كان كلام ورأي الدين، الواحد لاخوه الجسم كده، لازم لو ده تعبان تبقى انت تعبان عشانه لحد ما يخف. يا نجلس. واللي بيصطادوا في المية العكرة كلام ملوش اي علاقة خالص باهل السعودية، لان اهل السعودية نفسهم مش راضيين على اللي بيحصل. في عينة صغيرة جدا من اللي عارفين يوصلوا صوتهم. موسم الرياض لا تعليم، اللهم إننا نبرأ إليك مما يفعلون في هيئة التربية، وصلنا إلى أدنى درجات الانحطاط. وعشان ما حدش يفهم ان القضية مربوطة بس المسلمين، جيب ساويرس وهو راجل مسيحي لغى المهرجان بتاع الجونة، لأن اللي بيمر على المسلمين هو اللي بيمر على المسيحيين في المكان ده. فالموضوع ليه علاقة بالعروبة والإنسانية والرجولة، وطالما الموضوع ليه علاقة بالرجولة المفروض بقى ما نلومش بتوع موسم الرياض دول، لأن اللوم بيبقى بس للرجالة. يا خوالة. اهلا ميتين اهلا وسهلا في موسم الرياض. ده انت مصمم بقى؟ لا مش مصمم انك تفتتح الموسم، مصمم انك تبقى فاكهة الموسم، كلنا نطلع نحفل عليك. خد الحفلة دي على شوالك. وايه يا اخويا انت متصور وانت بتعمل كده؟ احنا بقى بنعمل لك كده، يعني هناخدك دعك رايح جاي نغسلك يمكن تنضف من الوساخة. يا وسخ. حصري صورة لسلمان خان مع اللي خان. طبعا المشهد ده انا مش قادر اشوفه ولا اسمعه غير على المزيكا دي. شوف هو الصدر فلات بس الهز هز بنات، انا بصراحه مش قادر احدد النوع ولا قادر اقول من هذا الوسخ او من هذه الوسخ، بس حلو قوي الهز ده. هي اصليه القضيه مش محتاجه مواقف، مش محتاجه رجوله، هي محتاجه حاجه تانية، محتاجة ليونة. يا خوالة. شوف انا سمعت كتير عن الدبه اللي موتت صاحبها، اول مره اشوف الدبه اللي ضحكت صاحبها. دول بقى كانوا بيرفعوا شعار والله حياتنا فله بنهزهز في الانبوله. انتوا مش كل اللي تعرفوه عن الاكلات السعوديه الكبسه، ادينا اهو حصري جبت لكم المطازيز. الله العظيم خوالة. ايه يا اخويا ده انت بترقص ولا بتنطط برغوت على صدرك؟ هو ليه كل اللي بيرقصوا هناك بيدونا ظهرهم ويقعدوا يهزوها ويهشتكوها كده؟ مش كفايه مدين ظهركم للقضيه، كمان هتدوا ظهركم لينا احنا بلا وكسه؟ يعني حتى هنفهم غلط، ده حتى المثل بيقول لك كده، اللي دايما مصدرها مش عايزنا نعورها. والله العظيم ده لو مولد سيدي الفايبريتور ما كانوش هيهزوا ويرعشوا كميه الهز اللي هزوه ده. ايه يعني مش بس رايحين نعمل حفله، لا ده احنا كمان رايحين نرقص وكأننا شمتانين في اللي بيحصل لاخواتنا. طب والله العظيم ده احلى فيديو انا شفته، ان فعلا كل اللي رايحين يرقصوا ويهززوا هنا المخاخ مش في رؤوس بني ادمين، دي في رؤوس بهايم. اللطيف بقى ان كل اللي طالعين يهزوا دول رجاله. اوه ماي شتا، الرجاله بقت بسكليتة. لو ما انتش قادر تزقها بلاش يا سيدي تهزها، يعني انت مش قادر تزق القضيه ولا قادر تدعمها، خلاص اخرس اتكتك، مش تروح بقى ترقص وتحتفل وتهيس وكانك بتطلع لسانك وبتقول لهم احسن اللي حصل فيك وانا موافق عليه. وده اللي حصل من شوال آل الشيخ. هو صمم ان هو يعمل موسم الرياض ويكمل فيه، وقال لك ان احنا مكملين عادي جدا، جنبهم بعيد على حدودهم في ناس متدمره. والله العظيم المشهد ده بيفكرني بالمشهد اللي في الفيلم ده، الولية ميتة وانتوا عايزين تغنوا وترقصوا. فبما ان هو شخص مش قادر يحترم نفسه اكيد احنا مش هنحترمه، واكيد احنا كمان جايين نسف عليه وعلى كل الفولورز بتوعه، الناس اللي مشوا ورا. يا نجلس.